مع كل صيف كل واحد فينا يبحث عن أجمل شواطئ يقدر يزورهن. أحيانا نخططوا أو نتمنوا أن نزوروا أماكن زي المالديف وبالي، لكن مرات تكون الشواطئ الساحرة أقرب مما نتصوره. في مكان زي ليبيا حتلقى أماكن ما تخطرش على بالك، وتلقى أشخاص يوثقوا في الأماكن هذه زي سند الحلافي مثلا، اللي من جمال صوره الناس تقول الصور هذه غير حقيقية. فهي هل الأماكن هذه فعلا موجودة في ليبيا؟ وكيف ممكن تكون تجربتك فيها؟ نور النور نورك. ولعت النار؟ ولعنا النويرة والله. لكش أنا راضي ها؟ نحكي عن النار اللي ولعتها في مناطق طبيعية. وريت مناطق الناس أول مرة تشوفها، بقت لسه تزورها، يعني شرارة كانت هي بداية نقطة الانطلاق أو ختام اليوم يكون دائما بالنويرة وجلسة حلوة مع الشباب الكويسين. باهي التصوير متاعك فوتوشوب في المناطق هذه للدرجة هذه؟ المناطق هذه حلوة؟ والله يا حميد أنا أعتقد الإجابة على السؤال هذا حتكون عن طريقك أنت بإذن الله. يعني في الفيديو هذا؟ الفيديو هذا المفروض اللي حيشوفوه الناس دائما. يعني أنا راجل مصور فوتوغرافي، فالصور الفوتوغرافية ما تعطيش الإجابة الصحيحة. يعني مهما قلت ومهما حكيت حيظل الاتهام إنه فوتوشوب والألوان فيه تعديل وكذا. لكن هنشوفه الفيديو هذا هنشوفه. لكن أنت راجل رحالة والناس تفاعلت معك في فيديوهات خارج ليبيا وشافوا الشواطئ برا والبحيرات برا، فهتكون فرصة كويسة للمقارنة بين ليبيا وبين الدول اللي برا، وتكون الإجابة إن شاء الله عن طريقك أنت بإذن الله. يعني أحمد وناري وصفتكم وطن الوصف شعاري مشاعر. في الفيديو هذا التركيز حيكون على منطقتين من أكثر المناطق الساحرة على شواطئ البحر المتوسط، اللي هن راس الهلال ولاثرون. ولو حصلنا وقت حيكون في منطقة مفاجئة نختموا بها الفيديو، بس البداية حتكون من لاثرون لأن المية واطية حاليا وأنسب وقت في المناطق المخفية هذه. طبعا احنا وصلنا لاثرون حاليا ونازلين شهور كهوف السيزا، وانت نازل حتلقى روحك خاش على الكنيسة هنا، والكنيسة وراها القبور. مكان من الأماكن التاريخية اللي موجودة في الجبل الأخضر، فيه الكنائس هنا كنيسة وكنيسة الأخرى موجودة غادي. وطبعا فيه مجموعة أنفاق يفتحن على بعض، يفتحن على القبور يفتحن على الكنيسة وعلى المداخل متاع الكنيسة. هنشوف من الأنفاق. غد دقيقة نحن موضوعنا الطبيعة، لكن القصة حتتشعب منا شوية. شبه مستحيل انك تكون في المناطق هذينا وما تتطرقش للآثار. فعشانك قبل ما ننزلوا للمية خلينا نديروا طلة على مدينة شحات القريبة منا، نتلاقوا بأحد الأشخاص الملمين بالآثار. حاليا في معبد زيوس وما يستدعى علي السادي، واحد من المصورين السياحيين والمهتمين بشؤون الآثار ومتعاون مع مراقبة آثار شحات. مرحبتين. مرحبا بكم. أنستونا في معبد زيوس. الله ينصر. حتى اليوم أمس كان النهار ساخن، واليوم بجيتكم جت الريح الكويسة وتم الجو بارد كويس. كانت عندنا نية نحكوا على السياحة وعلى الآثار وعلى كل ما يدور حول الآثار. الآثار هذينا في لاثرون رومانية؟ هذين رومانية بيزنطية، لأن طبعا الرومان كانوا قبل بيزنط، وأول واحدين بنوا كنيسة في لاثرون هم الرومان، اللي هي أنت كأنك جيت غادي شفت كنيستين، واحدة غربية وواحدة شرقية. الغربية طبعا ما عادش في منها الا اطلال، هذه رومانيه، ولكن الاخرى بيزنطيه. طبعا هناك من يقول ان اللي بنوها بالاساس نتاعها رومان، لكن بعدها كملوها البيزنطيين بالصلبان نتاعهم والاسود اللي حاطين البيزنطيين واجد منهم. ترجح انها تكون صرف بيزنطيه، لكن الاخرى رومانيه، لان في حتى محصر الزيتون في جنبها، وفي حتى مقابر في جنبها. في اللي قال اغريق، لكن طبعا الاغريق ما دفنوش غادي، يدفنوا هنا في المنطقه هذه. Money. أول ما حتوصل هنا وتشوف المكان هذا كيف مرتب وكيف أبيض وكأنه زليج أو زليز، حتقول متأكدين منه يا شباب المكان هذا طبيعي؟ تعال شوف المنظر، الله يبارك. القعدة هنا ما تنشرش بالفلوس. هذين من أشهر الكهوف اللي موجودة في منطقة لاثرون، معروفات محليا باسم كهوف السيزا، عشان الأرضية متاعها تشبه فيها رسمة السيزا.
اللي هي سيزا شنو؟ سيزا هذه لعبة محلية يلعبوا فيها شيابنا زمان يعني فالمنطقة بروحها تشبه لعبة السيزا. اكتشفوها شياب بشكل اكتشفوها الشياب. والله الشط هذا ما تشبه لا في ولدونيز لا في اليونان لا. والله ما شبه أشبه صفاء المية لا تفرج. تطلع من كوف السيزا يا معلم، تتمشى لك 5 دقائق هيك تلقى روحك نازل شاور شط الجريكا. الناس هنا لما بتسألهم ممكن يدلوك على المكان يقول لك جدولة، وهذا الاسم المتعارف عليه أكثر هنا. أما الجريكا أعتقد الاسم يشرح روحه. الجريكا تدل على الأغريق اللي كانوا مستوطنين المنطقة هذه زمان. على سيرة الإغريق، شنو قصة معبد زيوس اللي شفناه قبل شوية في شحات؟ المعبد هذا أمتى بنوه الإغريق؟ المعبد هذا بنوه الإغريق في عام 631 قبل الميلاد. وطبعا جيوس كان عند الإغريق هو رب الأرباب، ابنه هو أبولو. بنوا المعبد هذا يعتبر ثاني واحد في العالم، ويعتبر الأول في شمال أفريقيا في الحجم، في الكبر وفي الحجم. لكن طبعا نصه طايح، طبعا طاح في الثورة اليهودية. ثورة اليهود طيحوه وحرقوه، كسروا التمثال نتاع جيوس الكبير، هو ملقى في جنب الآلة غادي، فكسروه. قعدت منه الصوابع القدم، صوابع اليد حجم كبير قعدت في المتحف. طبعا كلنا عارفين الحقبة الإغريقية والحقبة الرومانية، حتى طريقة البناء نتاعهم تختلف عن بعضهم. هم الرومان استعانوا ببعض الأعمدة الإغريقية ولكن حوروا فين. هو العمود الإغريقي راس التاج من فوق دوري، ما فيش أي نوع من النقش، فأي عمود تلقاه ما فيش أي نوع من الزخرفة، عادي معناه راهو هذا إغريقي. وأي عمود فيه نقش معناها روماني، فيه صليب معناها بيزنطي. هذه تدلك على التسلسل الزمني، لأن في البداية الإغريق ضروهم دائريات، بعد الرومان ضافوا لهم النقوش، بعدين الرومان ضافوا لهم النقوش وجابوا هم أعمدة مرمر، وبعدها البيزنطيين الصليب وجت الديانة المسيحية. البيزنطيين ركبوا أبوها على أخوه، خذوهم الإغريقي والروماني ونسبوه لهم. طبعا نحن قاعدين في معبد جيوس. هل عندك فكرة عن الطقوس اللي كانت تصير في المعبد هذا؟ المعبد هذا الله يعلم، يقال أن في رأس العام في يوم في السنة في مشعل نار فوق. في طبعا هن 2 معبدين، معبد جيوس في ليبيا ومعبد جيوس في أثينا. ففيه يوم في السنة هنا تولع نار وغادي تولع نار. يقال أن اليوم هذا بالذات هم يحقوا نارنا ونحن نحقوا نارهم، عرفت؟ طبعا هذه بركة جيوس. فهمت علي؟ والله يعلم طبعا، لأن حتى يقال أنه كان فيه مشعل فوق، قاعد فوق أنا مشعل النار. كيف صار سن؟ قالوا صالتوا تو. والله ما ظني. لا والله لا تأخرت التصوير والله. حصري صالتوا حصري. شو بتدير؟ توضى. هيا. شو اللي جابك للطريق هذه اصلا؟ يعني شو اللي خلاك تطلع المناطق هذه وتبقى تصور فيها وانك تبرز في المجال هذا؟ والله هن عدة أسباب، لكن أهمها أن يعني أنا قريت فترة في منسك، ولما رجعت بيلاروسيا الواحد تعب وحاول أنه يجتهد وقرأ وتخرج وكان متأمل أنه يرجع يخدم بلاده بطريقة أو بأخرى، لكن نظرا للظروف اللي مرت بها ليبيا للأسف ما حصلش فرصة عمل، ما حصلش فرص أنه يخدم في المكان اللي يستحقه أو ينظر لنفسه أنه هو يستحقه. فكان التصوير الحمد لله هو المجال أو الهواية اللي تخليك تخرج من الضغوطات هذينا، وأن الهواية هذه لا ممكن الناس تتابعك فيها وتدعمك فيها، وأنه يكون فيها حتى للمستقبل. يعني أنا ما كانش حاسب في بالي أنه ممكن يكون فيها مدخول مادي أو أنها تصبح مصدر رزق في يوم من الأيام. ما هوش الشيء اللي يخليك مثلا يعني تختني به، لكن في الأخير على الأقل مصاريف الرحلات، مصاريف إني نطور من الكاميرات، نطور من نفسي في نفس المجال. وغير التصوير تشتغل في حاجة ثانية؟
نشتغل مع شركات خاصة، اشتغلت حتى فترة مع وكالات خارج ليبيا. في المجال؟ جزء منها في النطاق الإعلامي، جزء منها حتى هو في نطاق التصوير، بيع الصور، الترويج السياحي، برضو خدمت فترة في الترويج السياحي، يعني كلهم في نفس الإطار وفي نفس المجال يعني. لكن الهدف في المجمل وبالعام إني نحاول كيف نوصل صورة طيبة على بلادنا ليبيا هذه. هاي علي مالك ابدا. وانت ماشي باتجاه الحصين حتلقى الطريق نصها بيضة قدامك. يا معلم هذا ملح، شوف ملح من البحر. ريت ملح عند وين واصل انت؟ ترى تاكدوا منها يعني. لا ملح. ففي حالة انك تبي تدير سلطة ولا شرمولة ولا اي حاجة ونقص عليك ملح تعرف وين تاخذه. استراحة للسلطوات. نروح طياري. قابل لما تنزل الحيط تعرفها قابل خفاضل. لا يا راجل نقص قبل المسافة. في اللي فنانين. تو نحطوا الكاميرا ونغيروا الجو برو من الاخير. هي لازم بالجو برو. بعد صرت الطياري هذا خش يا معلم شور كهف الحصين. كهف يطلق شور كهف واحد اخر جوا. هيا من العثرون نعدوا مع بعضنا 10 كيلو بالسيارة باتجاه منطقة راس الهلال الساحرة. اي مالك زلقة بورط انا شوية شرمولة ليبية. عدي نص يجري صارتوا. ايوه هيا بك وصلنا. تو بنخش الحقفة إن شاء الله. الحقفة جو ما شاء الله تقول مربوعة، الألوان اللي فيها والحيط ونظام تكوينها جميل جدا. لا مدخلين عزيز مع الاخرين حكى نعم نحسب لنا. عزيز مع الاخرين حكى نعم نحسب لنا. عزيز مع الاخرين حكى نعم نحسب لنا. عزيز مع الاخرين حكى. وين بيها يا معلم؟ بإذن الله العين الدبوسية. عريش شنو فيها عند بوسي؟ العين الدبوسية طبعا اليوم نهار حامي أكيد زحمة. أكيد زحمة. أيوة زحمة لأن المية غادي مسقعة ما شاء الله. أنا واحد من الناس ديما نحاول نصور في الأماكن اللي ما فيهاش زحمة واجد عشان مضب. أوكي عندكم مطبات حتى أنتم؟ واجد والله. واحد من الناس أنا نحاول لما نصور في الأماكن اللي ما فيهاش زحمة واجد عشان نبين جمال الطبيعة اللي قد ما نقدر. لكن المكان اللي احنا مشوا له توا
حتى لو في 100 شخص ما عنديش مشكله، لانه بصراحه يستاهل ان العالم كله يشوفه. ما تقلش في شيء يعني خصوصا في الطبيعة عن الدول المجاورة أو الدول حتى اللي برا يعني. عندنا المناطق ما عندناش سياحة، بس شنو ينقصنا عشان يبقى عندنا سياحة؟ تناقشت مع يعني أصدقاء واجد في النقطة هذه تحديدا. في ناس تفضل الطبيعة العذراء، الطبيعة اللي ما فيهاش فنادق، ما فيهاش الخدمات، ما فيهاش الحاجات هذه. على سبيل المثال الصحراء، يعني الصحراء مثال كويس للحاجات هذه. أغلب الأجانب يجوا ما يدوروش في الهوتيلات، ما يدوروش في الفنادق، ما يدوروش في الحياة المرفهة. يكفيه رملة، يكفيه الأجواء الصحراوية الجميلة في الليل، مثلا على سبيل المثال أكاكوس، مغاديت، المكانات هذينا. لكن خصوصا لما نحكوا على الشواطئ ولا على البحر ولا على زيارة العائلات، يعني ما نحكوش على شباب، هنا أنت محتاج بنية تحتية كاملة. لازم. بنية تحتية كاملة، سواء من الناس اللي تقدم في الخدمات هذينا، سواء من الاستراحات، سواء من أصول الضيافة، جميع سبل الراحة يعني، وصولا حتى إلى العيادات والمستشفيات تكون كلها مؤهلة أن تستقبل السياح الأجانب. بالإضافة وضع الدولة نفسها، يعني نحن نعانوا من ما عندناش بنية تحتية، ما عندناش الفنادق المهيئة لاستقبال الضيوف أو السياح. يعني منظومة كاملة لازم تكون مهيئة للموضوع هذا.